اصلا ما بعرف انه بيوجع اكثر، انك تستني ولا انك تنسي. لك مين فيهم الصادق اذا الكل كذابين؟ شو عمل؟ خلص يعني البلد ما عاد في حل، يا بتكون ظالم يا بتكون مظلوم، وانا ما عاد بدي اكون مظلومة ولا عاد بدي اكون ضحية. بدي اقتل الكل وبدي اكل الكل وبدي وجع الكل، والله لحتى دوقه من نفس الوجع، والله لدوقه من نفس الوجع. راح ما يرجع، الوجع ما بتكن والدمع ما يطلع، حاجة قلبي.